سلام كبران تخاتلتي إيرلينك كم ياللهم أبزز زلخمو سلام تعنا نتمنخو مساهم زلخو دليت ماتيوسي انقع نابحا مشاك فال مدب فلتتنا بحبار نعبي حطو الملسن إيرلينك بدحان متاهم نلومي كم تناي كل جزين جبرو أبز حالف المدب مالت أبرا كفال زقربنا عن حطتات نيران كلهم مكافتينكم تخونكم كابهم زوم أبز دلو عوتات كوينو مالو كابهم دما كابزوم 10 سبات عجاب مقبر نلومي حدا عوت المرتينا مالتي سلازي توم 10 سبات إليهم هابتوم ANM ميديا كتر خلته ناهم هابتوم كتر سلسته فيلمون تغليت تعويت نيريو حجد ما تصبوا عدلني من نيلو فيرا بعد تراموس كتري حموشتا مالتي يوسف داويت كتري شدشتا مسفن تخلوم كتري شوعتا فيوري ساميل كتري شومونتا دكنستيوس زوحر كنا مثلني تعرفينا دبرة دهونان كتري شعتا وداتا دما بحر نجستات انترتينمنت كتر 10 مالتي سلازي كابزيوم عجاف نقبرينا نايزا مدب وكا نايزا ايبسود دما عود كنركبينا مالتي مسفن تخلوم كتر شوعته نايلومي عود كوينلو نكو حقسكا مسفن إذا مدب شمون تخفالاتي زلوا نفس وكف كفال دما ناتعوت علوا أمو داتا بالتغلال شمون تعوتات علوا مالتي كابزوم عوتات حادة دما نحنا عجاب مقبارنا لليوم شلمات أب فيوس ويبزح ترأينتي دمركوس نابنت حانتي فيديو ويتا استشل ملا فيديو 100 شح فيوس ترخيبة تعوت $100 يخفل أمو داتا دمرنا إذا شمون تخفالات استرأيه ويبزح فيوس حموشة 100 شح تخوينو التشلمات وين تشلمات زعوسب $500 يوصل مالتي سلازي أبز مدب استعوتكم من كتساتفوا تدليون ناكو جلا واسامنا فلتتنا بحبار نعبي بزاب قوني تريوا زلهم باركود سكان بمقبر كتساتفوا بخبر نعدم سلازي نلومي نعطى قدامي تحط قبلكم سنقال حوي أمن يتعشو سنقال حوي أمن يتعشو سعادة من انت نغيسو دلاليخا أيركبني فوسو زبالة إرتراوي جغنا أب زي مجزات تلام مني ها زمت ودوكت لا علي محمد عثمان بوري ها دقات بهذا حقوس ما ملسي يلن تسترفا كل تحطوتات أمونكو مدبن أمو داتا مدبن حيزلكم كمتزي حجم بار نابتك قريبنا لكم زلنا مدب وددر حافشة وفتت كسقراكمي سنة مكتال سعيد جمال كابن الزوبا عبد غيح أمان تغلى كابن الزوبا ماي عيني ساميل تجهنس كابن الزوبا مايمنة مريح كفلة كابن الزوبا عرزة هراي قدامي تحتاتي سعيد جمال كابن الزوبا عبد غيح عسرته كاب تحقق استفنجلو بساقم زفلتو تقادلتي مس حزباو جنبار بزقبرو ركب معاس نميد إيرترا تسمبيروم ها 11 سنة شحن 983 لسنة شحن 987 ح مقابيت 1987 ما مقابيت 1987 ها 11 سنة شحن 986 مولو ملسي حراي نابكال اي تحتاتي امان تغلى كابن الزوبا مي عيني ها 11 بتحبو مربب وي دارك ويب تباهيلو زفلت ويب سايت كندي ميتاويت نقداو نطفتات عالم يكايد ها 400 ل 500 ها 55 ميتاويت ما 45 ميتاويت لا 500 مولو مرسي لا 500 نفس السايت حتى تخن كيدينا سامويل تجهنس كابن الزوبا مايمنه ها شوعاته إيرترا نمجمريا جزء هاجراوي أجلجلوز زأوجتلو جزء مع سنيرو ها عسرة 11 عند شعة 209 كلتن لا عسرة 11 عند شعة 209 حدن ها 10 سلسة جنبوت عند شعة 204 ما عسرة 11 عند شعة 204 لا عسرة 11 عند شعة 209 حدن مولو ملسي لا عسرة 11 عند شعة 209 حدن مريح كفلة كابنو زوب عرزة ها قطر خلته ها قطر خلته
መንግስቲ ኤርትራ ንሃገራዊ አገልግሎት በአዋጅ ክንደይ አጽዲቅዎ ሀ 82 ዝባር 1994 ለ 85 ዝባር 1994 ሐ 84 ዝባር 1995 መ 82 1995 መ 82 ዝባር 1995 ሙሉ መልሲ መ 82 ዝባር 1995 ናብ ካልኣይ ሕቶ ንኸይድ ኣለና ስዒድ ጀማል ካብ ንዞባ ዓዲ ቀይሕ ለሓደ ኣዕኑድ ኣካላት መንግስቲ ዝበሃሉ እንታይ እዮም ፈራዲ ኣካል ኣራይ ፈጻሚ ኣካል ኣራይ ሓጋጊ ኣካል ሙሉ መልሲ ሓጋጊ ፈራዲ ፈጻሚ ናብ ኣማን ተኽለ ካብ ንዞባ ማይ ዓይኒ ለሓሙሸ ካብ ዓበይቲ ባህርያት ካድር ሰለስተ ነጥብታት ጥቀስ አንቃይ ኣራይ መራሒ ግዜ ተጠቀሙሉ ድያ ነጥብ ክሕዙልከዮም ውፉይ ወዳቢ ቀላሲ ሙሉ መልሲ መሊሱሎ ናብ ሳልሳይ ተሓታቲ ሳሙኤል ጽጋሃንስ ካብ ንዞባ ማይምነ ክንሰግር ኢና ለሸውዓተ ንሓንቲ ሃገር ዘብልዋ ረቋሒታት ክንደዮም ጥቀሶም أربعة قوام حزبي منجستي للاوي استحانز صدق ሙሉ መልሲ حراي نابرا بعي تحتاتي مريح كفله ካብ ንዞባ ዓረዛ ለሸሞንተ بحفشا ሃገራዊ አገልግሎት ኣብ ክንደይ ይኽፈል ስመዮም ኣብ ክልተ ንሳቶም ከ ሃገራዊ አገልግሎት ኮማዊ አገልግሎት حراي ቀጽል ግዜ ለካ ሃገራዊ አገልግሎት ኣብ ክንደይ ይኽፈል ስመዮም ኣብታ ግዜ ከፈትን ኖ ንጡፍ ሰራዊትን ዕቁር ሰራዊትን ሙሉ መልሲ حراي ሳልሳይ ሕቶ ክንከይዲና ሓሙሽተ ካብ ዓበይቲ ክፋላት ፍልስፍና ሰለስተ ጥቀስ ሜታፊዚክስ አሎ ቀዳማይ حراي ካልኣይ ስነ ፍልጠት አሎ ስነ ጽባቐ ቀጽል ግዜ ለካ ስነ ምግባር ናይ ሃይማኖት ፍልስፍና ማሕበራዊ ፍልስፍና ናይ ቁጠባ ፍልስፍና ሙሉ መልሲ መሊስሎ ናብ ካልኣይ ተሓታቲ ኣብ ሳልሳይ ዙር ኣማን ተኽለ ሰለስተ ፍልስፍና ከም ስነ ሓሳብ መዓስን ኣበይን ተቐልቂሉ ኣብ ጥንታዊት ግሪክ ቅድሚ 600 ቅድሚ ልደተ ክርስቶስ ሙሉ መልሲ ሳሙኤል ጽጋሃንስ ካብ ንዞባ ማይምነ ዓሰርተ ኣብ ሃገራዊ ቻርተር ኤርትራ ሰፊሮም ካብ ዘለው 6 መሰረታውያን ዕላማታት ሃገርና ሰለስተ ጥቀስ ሃገራዊ ሲኒት ሃገራዊ ማሕበራዊ አገልግሎት ፖለቲካዊ ንቃት እንዳ ዓረኻ ጥዕይርካ ጥቀስ ፖለቲካዊ ሓድነት ማሕበራዊ አገልግሎት ብቁዕ ዝኾነ ቁጠባና ምዕሪ ዝኾነ ማሕበራዊ አገልግሎት معرض هون ناي بصحتنا هاجر دق سبات نقعات حزبي بوليتيكا ونقعات حراي نديانو عدلك نبوبينا حراي ديانو كلتا نطبي لو منالو منالو خطاصوم زغل نعم تنامي هاجراو سنيت بوليتيكا ديمقراسي قطباو محاوراو معباله اهغراو زباون متحببار محاوراو فتحي اتقعلو ملو ملسي رابعي تحتاتي أبح عسرت عادة أتوم كندي تنكتات سقطي 4 مخانيم يزرب كابزوم تنكت هذه أتوم كلتا زرزر سنة البناوي محبراوي محبر بهلاون بيولوجياوي ملو مرسي أتاقعلو نابرا باعي حتو قدامي تحتاتي قطر 4 ما 4 كاب كندي تنكتات حشاشنت سلسته تقص وطن زي مهلاو قدامنتات دي مفلاط كون خل سب كبلني يمبالالو تسبرت نبرت سلازخونو دك سبات كا بتفطروم كحشش سلازخونو خون خل كم فاشن كا سلازمت اب زي جوان كم حدش سلازمت كوم خا خون خلي مولو ميرسي ناب كالاي تحتاتي امان تغلق كابنو زوبا مي عيني ما قصر انت ما قطر غلطة سنة قطبة أب 3 سرعات يغفل إزوم 3 سرعات قطبة زرزرهم حوسواس نايت زاس سرعات رئيس مالاون مولو مرسي سالساي تحتاتي سامويل صغهانس كاب مايمنه ما حمشت
ما حموشة هراي حق حسوتة 800 عويد كاب تنقطات منشرو سامبو كاب تشكركرتي زمتص بكلت غازات يوم حقي حسوت بل حقي مولو مرسي ما تشعته اب إرترا من اسي زبهال كابيناي كل عدمه كساب ايناي كل عدمه يزرغا كاب 14 كساب 4 كل عدمه مولو ملسي كاب 14 كساب 4 كل عدمه اتاوعلون بولو كبرت خاتتلتي كم يصنحكم حج دما كالي تحطو حيزه تملسكم اللهو ابز مدب كتساتفون كتعوتون تدليو بزاب غوني زلا كيو ار كود بموبايلكم سكان بمبار ناب جوجلا واتساب فلطتنا بحوار نعبيت بالجوجلا كتصمروا تخليهم اذا دما تزغله لمقدي نعوتاتن تساتفتن مركابيو حج مبار ناب تحطو كبلكم كاب شحن 952 كساب شحن 955 كم رحي منغست ኤርትራ ኮይኑ ዘገልግል ዝነበረ መን ሀ ቀሺ ድሜጥሮስ ገብረ ማርያም ለ አስፋሃ ወልደ ሚካኤል ሐ ብላታ ደምሳስ ወልደ ሚካኤል መ ተድላ ባይሩ መልስኩም አቦታሪቶ ወይ አብ ኮሜንት አስፍሩልና حجون نابز قصل مدب حافشة وفلتات كسكركم ايه سناي مكتال حراي وددرنا كنقصلينا قصيلوم زمصو نيات كيدانه كابن اوزوبا سغنيتي سيدونا مدهانه كابن اوزوبا دباروا يافيت عرفاينه كابن اوزوبا امن حيلي دلينا فصوم كابن اوزوبا سنعفه نيات كيدانه كابن اوزوبا سغنيتي ها قصري حموشه هامات نمجمريا غزي كاب كلن نوسان زوباتات اكيبو زمهاروم كادرات ابين معسنيرو ها ماينفعي 2004 لا كرن 2004 ها صعدا كريستيان 2005 ما نقفا 2005 ما نقفا 2005 ما نقفا 2005 ثلاث يوم مسكب حنسب ها صعدا كريستيان 2005 سيدونا مدهانه كابن اوزوبا دباروبا ها قصري شمونته ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ በፌደሬሽን ክትቁረን ዝተወሰነሉ ዕለት ማዓስ ነይሩ ها تحساس 1949 لا 11 1949 ها تحساس 1950 ما 11 1950 ها تحساس 1950 مولو ملزي ها تحساس 1950 يافيت عرفاينه كابن اوزوبا امن حيلي ها قطر 4 ها قطري 4 اب غزي سورا نمجمريا غزي بيت مرتي كادر معاس تمسريتو 1973 ل 1974 حش 1975 ما 1976 حش 1975 حش 1975 مولو ملسي دلينا فصوم كابنو زوبا سنعفه ها قطر 1 ኤርትራ كم بوليتيكاوي هلاوه هاجر زخونتلو ورحن عامة مهرتن تقاسي ها لكاتيت شحن شمونتا ميتن تسعان لا لكاتيت شحن شوعتا ميتن تسعان ها تري شحن شمونتا ميتن تسعان مقابيت شحن شعاتا ميتن سلستان ها تري شحن شمونتا ميتن تسعان مولو ملسي نيات كيدانه كابنو زوبا سغنيتي لا عسرته زبناوي سنة حساب بحافشة اب سلسته قند مدبات ككفافل يخئل ازوم سلسته خفالات سنة حساب تقاسيهم كيزي خطة تقوموا لونيات زمناوي سنة حساب بحافشة اب سلسته قند مدبات ككفافل يخئل ازوم سلسته خفالات سنة حساب تقاسيهم غزي ከተጠቀሙሉ ኒያት حراي ዝምልሰን ማን አሎ ካባ መድረኽ ዘሎ መጀመሪያ ትምልሰኒ ኺ حراي تقدمي عقباو ማለት እዩ ማናት ከም ዘሎ ዝወስድ عقباو ስናሐሳብ ተኻላይ ድማ ነቲ ዘሎ በኻሊ ተኪዩ ዘምጽኻነ ጽገናው ስናሐሳብ ሳልሳይ ድማ ሙሉ ሙሉ አፍሪሱ በኻሊ ዝጥጎሃ ሰውራው ሐሳብ ማለት እዩ አታቆላ ሙሉ መልሲ ሲዶና መድሃነ ካብኑ ዞባ ድባሩባ ለ 12
ل12 ድሕሪ መግዛእቲ ኒዮኮላኒዝም ዝብል ስነ ሓሳብ እንታይ ማለት እዩ ነተን ድሑራት ብመልክዕ ረድኤት ሓገዛትን ከምኡውን ባንክ ዓለማ ውድብ ባንክ ዓለማትን ዝተፈላለዩ ውድባት ነተን ድሑራት ሃገራት ወይ ከዓ ምምዕባል ዘለዋ ሃገራት ድሕሪ መግዛእቲ ነቲ ዘለዎን ሃብተን ብሕጋግ ወይ ከዓ ምውሳድ ማለት እዩ በቶም ውድባት ኣቲኻስ ነቲ ዘለዎን ከም በሓድሽ ነቲ ዘለዎን ሃብተን ምብላዕ ሙሉ መልሲ ኣጣቕዑላ ናብ ሳልሳይ ተሓታቲ ያፌት ኣረፋይነ ካብ ንኡስ ዞባ እምነ ሓይሊ ለቁፅሪ 9 ቤት ትምህርቲ ዋርሳይ ከኣሎ መዓስ ዓመተ ምህረት ተኸፊታ ካብ ክንደይ ዙርያ ንድሓርከ ኣገልግሎት ክትህብ ጀሚራ ካብ 2003 ካብ 16 ዙርያ ሙሉ መልሲ ናብ ደሊና ፍጹም ካብ ንኡስ ዞባ ሰንዓፈ ለቁፅሪ 4 ለቁፅሪ 4 ሽማግሌ ዕሩኽ መንእስያት ዝብል ውዳበ እንታይ እዩ ቀንዲ ዕላምኡ ኸ እንታይ እዩ እዚ ውዳበ እዚ ነቶም ብዕድመ ካብ ክልል ዕድመ መንእሰይ ዝወፁ ዝድርንፍ ኮይኑ ቀንዲ ዕላምኡ ድማ ንመንእሰይ ብምኽሪ ይኹን ብንዋት ንምሕጋዝ ይብል ማለት ሙሉ መልሲ ናብ ሳልሳይ ሕቶ ንሰግር ኣለና ንያት ኪዳነ ሸውዓተ መትከል መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ጉዳይ ሃይማኖትን ሃገርን እንታይ እዩ ዝብል መትከል ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ጉዳይ ሃይማኖትን ሃገርን ሃይማኖትን ብሓንሳብ ኣሕቢርካ ብዘይ ዝኾነ ፍልሊ ንሓድነት ምፅዓርን ዝብል ቴማ ብሓፈሻስ ኣብ ሓድነት ዝተመርኮሰ ሓይሊ ምፍጣር ዝብል ቴማ ኣሎ ሓራይ ግዜ ከተጠቀሙሉ ቀፅሊ ሓራይ ግዜ ኣኺላ ኣላ ሓራይ ብሓባር እንታይ ዝብል ሃይማኖት ናይ ውልቂ ሃገር ድማ ናይ ሓባር ናብ ካልእ ተሓታቲት ሲዶን መድሃኔ ካብ ንኡስ ዞባ ድባርባ ሸሞንተ ካብ ዓበይቲ ክፋላት ቴክኖሎጂ ክልተ ጥቀሲ ኤሌክትሮኒካዊ ቴክኖሎጂ ሜካኒካዊ ቴክኖሎጂ ሜዲካላዊ ወይ ከዓ ጥዕናዊ ቴክኖሎጂ ሙሉ መልሲ ናብ ሳልሳይ ተሓታቲ ያፌት ኣረፋይነ ካብ ንኡስ ዞባ እምነ ሓይሊ 6 ኣብ ኣፍሪካ እታ ንመጀመርያ ግዜ እስላማዊ መስጊድ ዝተሰርሐላ ሃገር መን ትበሃል ኤርትራ ሙሉ መልሲ ስለዚ ናብ ራብዒት ተሓታቲት ክንሰግር ኢና ቁፅሪ 1 ሓራካ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ መዓስን ኣበይን ቆይሙ ቦታን ወርሕን ዓመተ ምህረትን ብክልተ ሕዳር 1958 ኣብ ፖርት ሱዳን ሙሉ መልሲ ብክልተ ሕዳር 1958 ኣብ ፖርት ሱዳን ንያት ኪዳነ ካብ ንኡስ ዞባ ሰገነይቲ 12 ኤውሮጳውያን ገዛእቲ ንኣፍሪቃ ብዘይ ውግእ ሕድሕዶም ክማቐልሉ ድሕሪ ምርዳእ በቲ ምምቓል ኣፍሪቃ ዝፍለጥ ማለት እዩ ስምምዕ ዓበይን መዓስን ነይሩ ሓራይ ካባኹም ኣሎ ዝምልሳ ኣብ ጀርመን በርሊን ኣብ በርሊን ካብ 1884 ክሳብ 1885 ሙሉ መልሲ ሓራይ ሲዶን መድሃኔ ካብ ንኡስ ዞባ ድባርባ መ11 ብ24 ጥቅምቲ 1961 በኽሪ ስዎ ሓርነታዊ ቃልሲ ዓብዱ መሐመድ ፋይድ ዝተሰዋኣሉ ቦታ መን ይበሃል ሳዋ ሙሉ መልሲ ሳዋ ናብ ሳልሳይ ተሓታቲ ያፌት ኣራፋይነ ካብ ንኡስ ዞባ እምነ ሓይሊ መ8 ስም ማሕበር ካብ ሃማምአ ናብ ሃማማትአ ዝተቀየረሉ ኣጋጣምን ዓመተ ምህረትን ጥቀስ ኣብ 78 ስም ማሕበር ካብ ሃማምአ ናብ ሃማማትአ ዝተቀየረሉ ኣጋጣምን ዓመተ ምህረትን ጥቀስ ግዜኻ ተጠቀመሉ ኣብ 1989 ሕጂ ወይታ ኣጋጣሚ 89 ሓራይ ግዜ ወዲ ኣላ ብሓንሳብ እስኪ ማእስ ነይሩ 1994 ኣብ ማእስ እንታይ ኣጋጣሚ ነይሩ ሻውዓይ ጉባኤ ማለት እዩ ደሊና ፍጹም ካብ ንኡስ ዞባ ሰንዓፈ መቁፅሪ 1 ስነ ቁጠባ ኣብ ክልተ ዓበይቲ ክፋላት ከም ዝኽፈል ይፍለጥ እዞም ክልተ ዓበይቲ ክፋላት ጥቀስ እዮም ማክሮ ኤንድ ማይክሮ ሙሉ መልሲ ማይክሮ ስነ ቁጠባ ኤንድ ማክሮ ስነ ቁጠባ ማለት እዩ ሓራይ እንዳጠቃዕኩም በሉ ናብ ቦታኦም ምለስዎም
حجون تمليسكم الله إذا قربنا لكم صنحنا مدب فاتيكم وتكون تسفى قبر حجم بار نبتا سالسيتم نايمود دات حتون كسكركمي أب دا سايل حكيكيا دورهو تمسحنا أب قرآن تقعنا أب دا دقيات أبرها دورهو بلعنا أو ونجيل تقعنا زبالي إرتراوي أم مسرات إرتراوان استبهال السلفي عبي أبركتوز قبر حربنيا من يبهال ها شيخ إبراهيم سلطان لا دقيات أبرها تسمى ح ولداب ولد مريم ما رأسي تسمى أسمرة ملسخم أبو تاريتو وي أب كومنت أسفرنا علامة إيري لينك بار ناب ولدوتات زغتل ديجيتاوي ورشا مهنازي نسخم دما بعبيو زخبركم تخاتلتنا بيتي تقبروا وتساتفوا أبزا حابراوي تعري عبي الجمال لكم سلازي كلمي مدبنا مود أنا نمزخ قارز أكل سلسة دقيقتكم لكم حدا ملس ناي سلستي الحطوطات أب حدا ناي رئيتو وي ناي كومنت بوتا قدفونا كالا أي إذا مدب مستفتوو نمتبع لايك كبرو سالساي ناب كلهم فتوبتكم من محازوتكم من مبزح شيرايت حموغو جينا سبسكرايب زي قبركم دما تايتصبير لهم أبالات وي صدرا بيت إيري لينك مخان سبسكرايب كبرو أبز متس شاد شاك فالنا هنرخب كساب شعور سلام